السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله في الأولين والآخرين والملأ الأعلى إلى يوم الدين. النهاردة هعمل لكم وصفة. الوصفة دي مجربة، أنا شخصيا مجرباها. واحدة صاحبتي اسمها مشاهد، الله يبارك لها، هي اللي قالت لي على الوصفة دي وأنا جربتها واستعملتها. هي وصفة للكحة والحساسية الصدر وأي حاجة تكون متعلقة بالتنفس أو الصدر. بصراحة أنا جربتها ونجحت معايا جدا، ومع ولادي كان بيبقى عندهم كحة، وبجيب أدوية من الأدوية الغالية جدا، يعني مش من الأدوية الرخيصة، كمان أدوية غالية جدا، دواء كحة بالشيء الفلاني. والكحة ما بترضاش تمشي. وبرضه عند الكبار، يعني الوصفة دي تنفع للكبار والصغيرين. فلما عملت الوصفة دي اللي هي قالت لي عليها، بصراحة كانت مفيدة جدا للكحة وللنفس، ولما بيكون عندك برد. طبعا البرد بيبقى مصاحبه كحة دايما. وللأطفال الصغيرين طبعا. يعني الوصفة بصراحة بتبقى طعمها حلو ومستساغ، ما بتبقاش مرة ولا فيها أي حاجة بالنسبة للأطفال. وطبعا بتقعدي تحايلي أطفالك، يقول لك مش هنشرب وبتاع، تقولي له الكحة هتفضل عندك على طول ومش هتمشي منك. فالطفل بيحاول يشرب عشان الكحة تمشي منه، لأن الكحة مؤذية جدا وبتبقى صعبة جدا. انا بعمل ايه في الوصفه دي؟ انا بجيب كوبايه عاديه فاضيه اهي، الكوبايه اللي هي مج كده. بجيب من عند العطار دول فصوص او حبوب اللي هي لبان الذكر. لبان الذكر ده يعني انت بتشتري كده ب2 جنيه، يعني انا دول انا عامله منهم كذا مره يعني، ومجرباها بصراحه. وصفه هايله جدا للكبار والصغيرين. بحط حبوب لبان الذكر دول اهي، اهم شايفين في الكوبايه اهم. بحط عليهم ايه؟ بحط عليهم ميه سخنه اهي كده عشان حرام خساره. بحط عليهم ميه سخنه من الكاتل عادي اهي، بملاها بسم الله الرحمن الرحيم اهو. الكلام ده انا بعمله من امتى؟ من بالليل. يعني مثلا ايه، بالليل بحط اهي ميه سخنه كده، بنقع فيها حبوب اللي هي بتاعت اللبان الذكر، وبعمل ايه، وبغطيها. انا حطيت الميه السخنه بغطيها ايه غطا، وبسيبها لحد تاني يوم الصبح. على الصبح على غيار الريق، تمام. هركنها انا كده على جنب اهي، بسيبها الصبح على غيار الريق كده. باجي بلاقي الميه بتاعتها بقت بالشكل ده. شايفين الميه بقت ازاي؟ عايزه اوريكم لونها اهي. بقت الميه لونها ابيض، اللي منقوع فيها لبان الذكر دي بقت لونها ابيض قوي كده، مش زي اللون اللي كان شفاف. شايفين اللون؟ لون الميه كان شفاف، كانت ميه عاديه شفاف. لما بيتنقع فيها لبان الذكر بتبقى باللون ده الابيض ده، تمام كده. باجي بعمل ايه؟ انا نقع دي كده، الميه طبعا بردت، فبعمل ايه؟ بجيب كوبايه تانية فاضيه اهي، بحط فيها نص المقدار ده، نص الكوبايه يعني اهي نصها اهي. حطيت نصه، دلقتها. بحط عليها ايه؟ الحاجات دي كلها من جوه بيتك وبتعمليها وبتشرب بافراد الاسره كلها. بحط عليها نص ليمونه معصوره اهي كده بالعصاره عشان البذر ما ينزلش فيها اهي. هي نص ليمونه معصوره كويس كده اهي. وبحط عليها معلقه عسل اسود كبيره اهي، معلقه عسل اسود كبيره اهي اهو، معلقه عسل اسود كبيره حطيت عليها كده. وبحط عليها بقى، بزود ميه سخنه بتغلي من الكاتل اهو. دي بقت كده كوبايه. هقلبها كويس قوي. بعد ما اقلبها كويس قوي، هيشرب منها افراد الاسره كلها، الكبير والصغير وكله. ده على غيار الريق. كل واحد هيشرب مثلا نص كوبايه او يشرب الكوبايه كلها على حسب اللي عنده كحه في البيت. لو انت طبعا افراد اسرتك مثلا اكتر من حد من ولادك عنده كحه ولا حاجه، هتضاعفي الكميه. يعني هتاخدي بقيه النص الكوبايه اللي انا حطيت كده، نص الكوبايه اللي انا كنت نقعاها. انت ممكن تحطي الكوبايه كلها وتعملي لافراد اسرتك كلهم، وكله يشرب نص كوبايه على الريق. عايزه اقول لكم وصفه هايله، وصفه ممتازه جدا. يعني ادويه الكحه اللي بالشيء الفلاني والحاجات الغاليه دي كلها ما جابتش نتيجه، والوصفه دي بتجيب نتيجه مع الاطفال ومع الكبار. يبقى يا ريت تجربوا الوصفه دي، هتلاقوها وصفه هايله جدا وتمنها. يعني بنجيب ادويه الكحه، في دواء كحه ب40 جنيه وفي دواء كحه ب20 جنيه.
يعني حتى الادويه طبعا ما بيبقاش فيها ماده فعاله، الادويه طبعا ام 10 جنيه وام 15 جنيه والكلام ده، دي طبعا في شنكه اي كلام، لان ما فيش ماده فعاله فيها، فبنجيب الادويه الاغلى ام 20 وام 40، ما بتعملش اي حاجه ولا مع اولادنا الصغيرين ولا معانا احنا نفسنا لما بيجي لنا برد. الوصفه دي انا جربتها، وصفه هايله، وبيبقى طعمها حلو جدا عشان معلقه العسل الاسود، والعسل الاسود اصلا مع الليمون مجرب لوحده من غير لبان الدكر، جميل جدا برضو للكحه. هيحبها الاطفال وهيحبها الصغيرين والكبار، وان شاء الله هتريح اي حد في نفسه او مثلا في الكحه، هتضيع الكحه تماما، لان انا مجرباها يعني عن ظهر قلب. يعني يا ريت تجربوا الوصفه دي، هتعجبكم جدا. ويا ريت ما تنسونيش في لايك للفيديو وشير وكومنتس وسبسكرايب، وتفعلوا الجرس اللي تحت الفيديو، وتفعلوا الزر اللي تحت الفيديو، وتفعلوا الجرس عشان يوصلكم مني كل جديد. ويا رب وصفتي تعجبكم، ويا رب اكون ضيفة خفيفة عليكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.